إليه الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين ومكرونا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت والله كذلك من كان يريد العزة فلله العزة جميعا والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك
والله خلقكم من ثم جعلكم أزواجا والله وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه والله وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه والله وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير بسم الله وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك
ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق صدق